نعم هيك. انت اللي همبلتيه من كثر الطبطبة وعلى قولت المفد اللي مصروفه على امه شو بهمه. يا ابن الحلال ما هو نص اولاد الحارة مش ملاقين شغل، ما في غيرك حاط حطاطك عليه، حل عنه خليه عيش زي هالناس. من هو هذا اللي قال لك ان اولاد الحارة مش ملاقين شغل؟ عمري ما طلعت لبرا غير اشوف يكون منهم مروح من شغله، كل واحد بده يفوت على هاي الدار لازم يجيب مصاري. لا ترسلوا علي، أنا مش دايم لكم. يابا مشان الله خلاص، مشان الله ارحمني بكفي. عشان ترضى انت وغيرك عيب عليك تمشي بالشارع، اما ابوك بيشتغل وانت قاعد عيب، امشي انقلع برا. أنا ناسي وأنت كمان لازم تنسى. أنسى شو؟ أنسى أنك موجود، طير، حلق. أنا موجوع من الحياة. الحياة بدون راحة صعبة. فوت فوت فوت، يمكن تنسى، لأني متأكد إنك موجوع. فوت. لا كل شيء، انا لكل شيء. ابوي مش
شايف بلا انا بنفع انا بنفع شو بتعمل؟ انت مجنون مثلي؟ هسا عرفتك، انت مجنون مثلي. لا انا بفرق عنك كثير. انت مجنون من الله، من الله دخيل اسمه الله، بس انا الدنيا جننتني. الله يقطع شرك، الله يقطع شرك. ذكرتني لما كنت ولد صغير، هلقيت طفل صغير. وانا من زمان مجنون سببتك لما كل الطفل. طفولة طفل، بتعرف انا عمري ما حسيت بالطفولة، بحياتي ما حسيت بالطفولة. انا الطفولة مرقت هيك مرور الكرام لحظة بدون اي بصمة ولا شيء. يعني أنا ما معي. بطلع بالخزب جوا الجيبة، بس اللي معهم حاطين تحت الخزب جيبة. طول ما أنا بالجامعة كانت كل كتبي شحن، كنت ألف على مليون واحد علشان أجيب القسط، مليون. وبعدين مصروف، ما في مصروف، ممنوع مصروف. وكنت شو كنت؟ كنت أحس حالي غريب، أحس إنه كل الطلاب بيختلفوا عني، بس أنا أحسن منهم كلهم أنا أحسن منهم. يا زلم شو مالك؟ هونها بتهون اللي تحت الفلقة، مش زي اللي بعد. بتكون خايف من مشروع التخرج؟ أنا إذا برسب مصيبة يا عمر. أنا أهلي بيستنوا بيوم تخرجي وما بدي أخذلهم. ولك أنت محمل الموضوع أكثر من طب. أنا بدلك على واحد صح ببيع أبحاث جاهز مجهز. تروح بتجيب واحد، تغير اسم الكاتب واسم الدكتور، تحط اسمك واسم دكتورك، تروح بتقدمه، ساعتها ألف مبروك، نجي منغني لك زبقى. أنت شو مفكر؟ كل البلد بتعمل هيك. أصلا حتى الدكتور اللي رايح تناقش عنده مشروعك راح يسرق لك مشروعك، يسرق مشروعي ويطلع على ظهري وظهرك. بس هذا الحكي حرام، هذا جهد الغير. يا مرحبا جهد الغير، ضحكتني. ليش الحكومة أصلا ما بتركز عليك مواضيع؟ فكرك ما بتعرف؟ امبلا بتعرف، بس شكله يا صاحبي التركيز على الكم مش على النوعية.
معشوق ما انت معك شهادة اذا ما يطز يا شهادة طز اذا من اول ما اخذتها وانا انقطع رزقي تقول انها ضاع عيني ما في شغل ممنوع الشغل ممنوع ما هم فاكريننا عاطلين عن العمل بس لا احنا معطلين صحيح الضوء اسرع اشي بس الضوء بتفاجئ انه العدم اسرع منه احنا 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 ضوء بس العدم بتاخذ مكاننا وقال ابوي بيقول لك في ناس بتلاقي شغل تلاقي هم وراهم حيط يستندوا عليه لكن انت شو وراك شو وراك صخره لا لا هوا هوا وراك هوا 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 وراك هوا إن كتب عليك تظل بلا شغل تفكر من وين بدك تجيب الليرة ما بدي أدفع خفت ودفعت يا زلمة إحنا شو مندفع غير الضريبة دمنا وشربت الضريبة روحنا وسكنتها الضريبة صوتنا واختفى بسبب الضريبة آخ تتعود عليك وبتصير ملطشي إلها ويمكن تدفعك أكثر من اللي حكيته أنا خدعتها الضريبة مفكرة إني فقدته بس استسلمت بالآخر جنلتني سبقتك لا تلحقني سبقتك لا تلحقني نفسي اروع على البيت وما افكر انا واهلي بلقمة الخبز بس بصحى من النوم بلاقي الكل مصدومين منين نجيب منين طب انا اللي مثلي اميت بده يبني حاله اميت بده يستقر فكر كيف تذبح العدمة وانا بذبحها معك ثور ما راح يلاقوا لك شغل ثور وعدوني وما جابولي أنا بدي أثور بس أنا بدي شغل أنا بدي إشي على المضمون ثور بتلاقي شغل ما بتلاقي إشي هيك علمونا ثور بتلاقي شغل ما بتثور بس أنا بدي أشتغل بدي أشتغل أنا بدي أشتغل يا أخي بدي أشتغل لا لاقي لي شغل ثور أنا بدي أشتغل أنا بدي أشتغل أنا ثور بتلاقي شغل أنا طب بدي أشتغل أنا ثور ثور أنا بدي أشتغل ثور أنا بدي أشتغل أنا ثور بدي أشتغل